بعد مرور سنة على إنشاء مؤسسة اتصالات الجزائر لوحدة البحث والتطوير بهدف دعم التكوين والبحث ومن أجل مواكبة التطورات الحاصلة في مجال تكنولوجيا الإعلام والاتصال بالجزائر. الوحدة أنشئت عام 2017، والهدف الرئيسي من وراء هذه الوحدة هو تشجيع البحث وتطوير مختلف الحلول سواء بالنسبة لمؤسستنا أو لاحتياجات مختلف المؤسسات. أو البحوث هي أو تطوير هذه البرمجيات أو الحلول المدمجة، هي دي سيستم امباركي، فيما يخص إدماج تكنولوجيا الانفورماسيون دو لا كومونيكاسيون سواء في برمجيات موحدة أو في ما يسمى دي ديسبوزيتيف إلكترونيك أو دي سيستم امباركي للاستجابة لمشكل ما. الخدمة تاع اليونيتي سي ان ترافاي كوليكتيف. أحيانا تكون الفكرة فكرة ابتكارية، وأحيانا يكون التطوير يعني لغرض ما أو لاستجابة لحاجة ما. لهذا يكون في الوحدة يعني الباحثين كل واحد واختصاصه. كاين مختص في البرمجيات، كاين مختص في برمجيات الهاتف النقال، كاين مختص في برمجيات الويب والديسكتوب، كاين مختص في الأمن، كاين مختص في الهاردوير، داكور، في الدارات الكهربائية. لذلك يكون عامة الحلول تكون حلول مدمجة بين البرمجة والدارات الكهربائية والهاردوير، ما يسمى بالهاردوير. حاليا بكوني مكلف بالتنسيق بين مختلف المتدخلين في المشاريع، في طور إنجاز بين 7 إلى 8 مشاريع، والمشاريع فيهم مشاريع تطوير برمجيات ومشاريع مختلطة. عندي كما نقول كونتريبيوشن، مشاركة في مجال اختصاص مثلا في اختصاصي الحالي في الهاردوير وفي الديزاين. فيما يخص المشاريع كاين مشاريع اللي جات استجابة لطلب داخلي، وكاين مشاريع ابتكارية. لحد اللحظة يعني عندنا 5 براءات اختراع. البراءة اختراع فيهم مثلا الأول ما يسمى كيف اسمه المضاد للغش، هو ان ديسبوزيتيف كونتر تريش، داكور. الثاني سميناه لو اس سي بي، سي ساتيسفاكشن كاستمر بورد، سي ان اباري دو ميزور دو تو دو ساتيسفاكشن دي كليون d'Algérie Télécom. Donc le troisième c'est un filtre pour internet, c'est un filtre dédié pour la protection des mineurs ou bien des enfants pour l'accès à des sites malveillants. والرابع يتمثل في جهاز خاص يعني بالاحتياجات الخاصة لاتصالات الجزائر، وهو ما يسمى le PC intelligent ولا le point de concentration intelligent. هذا sans aller dans les détails, donc c'est pour répondre à un besoin local d'Algérie Télécom. Tout ce qui est gestion, tout ce qui est projet actuel, il y a des projets qu'on travaille en collaboration avec les différentes entités d'Algérie Télécom, des différentes directions, donc c'est pour répondre à un certain besoin. Mais tout en intégrant une certaine innovation dans les projets, puisque la vocation de l'unité de recherche et développement, c'est pas une entité de développement simple, comme les directions de développement. On doit porter une certaine touche d'innovation، حاجة من الابتكارية في المشروع. حاليا نخدموا على بعض المشاريع اللي فيهم ننتجريو ما يسمى بالذكاء الاصطناعي، يعني الانتيليجنس ارتيفيسيال. من هذه المشاريع نخدموا مع ما يسمى ديريكسيون دو كومونيكاسيون. حاليا الوحدة كما قلت لكم هي زادت في 2017، دونك حاليا انا في 5 باحثين كل واحد واختصاصه،
والحمد لله من 2017 حتى لدرك قدرنا نحطوا لي 5 بروفي تاعنا، ورانا شادين بون نومبر دو بروجي ا ديفلوبي ان شاء الله. حاليا هذا البراءات راهم مانسكريين في النابي، المعهد الوطني لحماية الملكية الصناعية، ما نقولكش مازال ما شاركناش بهم غير كيما تبرفتاو. داكور بيان سور حنا ماذا بينا سورتو الناس اللي عندهم هذا نقول لك هذا الخاصية تاع الابتكار اللي عندهم، احنا مرحبين بهم هنا في الوحدة. عدة مشاريع تحسن وتطور خدمات اتصالات الجزائر، و4 براءات اختراع متميزة، و5 في مكتب براءات الاختراع الأمريكي. هي نتاج بحث 5 مهندسين من خيرة شباب الجزائر شرفوا الوطن في العديد من المحافل الدولية والوطنية. أنا لي برينسيبال طاش نتاعي هما لي طاش تاع ديفلوبمون هاردوير، بصح شيف دو بروجي في ان بروجي انوفون اللي فيه بروفي هو يلتوش سبيسيالمون لي بروبليماتيك داخل الجي تيليكوم. عندنا دي بروبليماتيك اللي داخل في الجي تيليكوم بور لي ريزودر درنا اون سوليوشن اللي فيها دي بارتي، فيها دي 3 بارتي، فيها بارتي هاردوير، بارتي ابليكاسيون موبيل، وبارتي اون ابليكاسيون ديسكتوب ولا ويب. هاد لا سوليوشن الفي تساعد لا سوبرفيزيون تاع الريزو باسيف تاع الجي تيليكوم، ريزو باسيف كوما الكويفر ولا فيبر اوبتيك، تفاسيليتي لي زاجون والماناجمنت نتاعنا لا سوبرفيزيون باش يعرفوا كومبيان دو ريزو داكسي راه مبيوع، كومبيان دو ريزو داكسي راه ليبر، والريزو داكسي اللي راهم ديرونجمون. هادو سي لي 3 كا اللي عندنا في الريزو داكسي باسيف. ليسبري نتاعنا ولا فيلوزوفي نتاعنا في لينوفاسيون هي يكون بريميرمون يكون اللو كوست، ما ينقامش بزاف في الديبلويمون تاعه، باش لا سوليسيون كي تروح تديبلويها ما نلقاوش فيها اون باريير فينونسيير. لو بوين الزاوج ولا لابروش الزاوجه هي انه تكون كاينه اون فاسيليتي دوتيليزاسيون. نروحوا دائما نديروا يونيتود على الاند يوزر المستعمل الاخير نتاع لا سوليسيون تاعنا، باش نفاسيليتيو له لا شوز، باش تجي كي يجي يخدم بها ما يستحقش فورماسيون ولا يسحق فورماسيون خفيفه. كاين دوطر اسبي اللي هما يكون فيهم بلوس كوتي ريشيرش، بصح حنا نفوكاليزيو على لي بروميي اسبي الاولى هما اللي يكونوا لي بلوس اسونسيال. احنا عندنا بليزيور بروجي نخدموا عليهم، بارمي لي بروجي اللي نخدموا عليهم هذا البروجي اللي حكيت لك عليه في الاول ستا سيرفيس انترن. كاين دي بروجي اكسترن اللي هما يتوشيو كو سوا لا كليونتيل تاع الجي تيليكوم ولا دي بروبليماتيك لا كليونتيل تاع الجي تيليكوم. اعطيت دي اكزومبل، عندنا دي بروجي اللي توشيو وزاره التعليم، دي بروجي اللي توشيو وزاره الداخليه. هادو دي كيش دايرين نبديهم لا بروبليماتيك، نروحوا ليدي ونديروا لي البروتوتيب. تبقى لا فاز تاع الديبلويمون نتاع لا فاز ديفلوبمون ديبلويمون هي اللي خصنا نقنعوا فيها الكليون تاعنا باش يشري لا سوليسيون باش نقدروا نديبلويوها. هاد لي كات فيغور اللي راني نحكي عليهم هما يكونوا جينيرالمون يكونوا مع دي كليون اللي توشيهم الجي تيليكوم ديريكت، نصيبوا دي سوليسيون فاسيل. أعطيتر ديكزومبل كما كان عندنا لونتي تريش هذا عندنا مشكلة كبيرة في الغش في الامتحانات اون جينيرال. احنا درنا بدينا ايطاب بار ايطاب، شفنا المشكل فين راه، بسطناه صغرناه هو ماكسيموم ومشينا استعملناه في الامتحانات. نحطوه في طابلة. أعطيتر ديكزومبل الباك، واحدين يكونوا يفوتوا البروف اون فوا يشوف ان سينيال لومينو واسم يعرف بلي كاينه اون ترانسميسيون تما، يوصل تما كاين غش يحبسها، ما كاينش كاين غش، كاينه اون ترانسميسيون نورمال تاع كاش بورطابل ولا اون فريكونس فاتت ولا جينيرالمون. هادو هما لي سوليوشن. البحث والتطوير هي يكون البدايه عند اي فكره باش تفوت للماس برودكشن، باش تفوت
الاندسترياليزاسيون كاين دي زيتاب تفوت عليهم. ليتاب الاولى كاين فكره، اسكو تقدر تفوت تولي بروتوتيب ولا ما تقدرش تفوت. حنا هذه المهمه نتاعنا. المهمه نتاعنا انه من الفكره نشوفوا لي موين تكنولوجيك اللي يقدروا يوصلوها باش تولي بروتوتيب. كي نوصلوا البروتوتيب من موراها واش يصرى، كاين دوطر ستركتور اللي يرفدوها اون شارج باش يديروا التصنيع نتاعها. هي في الاصل وحده البحث والتطوير كانت في الاول كانت لينيسياتيف نتاع واحد مخترع جزائري كان عنده رونومي انترناسيونال. هو كان الاول اللي بدا فيها عبد الرحيم بورويس. هذا الدكتور عبد الرحيم بورويس هو كان اول من انشا هذه الوحده، ودار لنا شغل طم مواهب اترافير تيريتوار ناسيونال عبر التراب الوطني. طم مواهب، شاف واحد سبيسياليست في السوفت ويرز، واحد سبيسياليست في الهاردوير، واحد سبيسياليست في الموبايل ابليكيشن، واحد سبيسياليست في السيكوريتي. شاف هذه قال نكري باش نكري لا ريشاس واش نروح ندير، نخير كاع التراب الوطني ناس وبهم بدي نبني، وفي مزير نطوروا الوحده. احنا نتمنى ان شاء الله في الفيوتشر نكونوا بلوس. دروك رانا 5 تاع الناس، بس ان شاء الله رانا نسيي وان شاء الله في المستقبل راه عندنا ان شاء الله ان بلان دو ريكروتمون و دو ديفلوبمون تاع لونيتي، باش تكون كاين اون بارتي فيها ناس، اون بارتي فيها في الشرق وفي السود ثاني، باش يكون كاين شغل الناس اللي يقدروا يتفاعلوا مع المشاكل تاع الجنوب ويعطيونا افكار تكون ابداعيه. هذا لو بريمي بروجي اللي حكيت لك عليه، هذا لو بريمي بروتوتيب اللي امبريميناه في الجيري تيليكوم. حنا شوف في ليكزيستونس تاع الجيري تيليكوم لي بريمي بروفي خرجتهم هذه الوحده، وهذا ستان بروتوتيب اون سوليسيون بروفتي اللي توشي ان سيرفيس انترن في وسط الجيري تيليكوم. اون بروبليماتيك عندنا في الجيري تيليكوم اللي حنا نسيو نحلوها باش لي كليون تاعنا يكونوا ساتيسفين ان شاء الله. هذه ستون امبريمونت 3 دي. حنا كي نديرو كاين دي فاز. لا فاز الاولى كي يخرج لنا البروتوتيب حنا نديسينيوه، كاين دي سوفت وير نديسينيو اون 3 دي البروتوتيب تاعنا. من بعد واش نروحو نديرو، نروحو امبريميوه اون 3 دي. كما هذه هنايا انا مامبريميو سي اون امبريسيون تاع ان بروتوتيب 3 دي. هنا هذا سي اون امبريسيون تاع لو بروميير بروتوتيب، وهذا ايفوليسيون تاع هذا البروتوتيب. هذه الفيرسيون هذه الفيرسيون 2. هذا سي ان اوتر بروتوتيب. عندنا بليزيور بروتوتيب مامبريمينهم هنا. حاليا أنا مكلف بكل ما يخص البرمجيات في الويب أو في الديسكتوب. نشتغل على عدة مشاريع، من بينها البيور ويب. بيور ويب هو عبارة عن مشروع الذي يحمي العائلة الجزائرية من المحتوى الغير لائق في الانترنت، وهذا يسمح للعائلات الجزائرية بإدخال الانترنت بكل أمان، وحتى في التحكم في المحتوى الذي يشاهدهم الأطفال. هذه القيمة المضافة التي تعمل عليها وحدة البحث والتطوير، وهي لحماية خاصة المجتمع الجزائري من مخاطر الانترنت. تعمل وحدة البحث والتطوير على هذا المشروع لما يقارب سنة، ونحن الآن بصدد الانتهاء من Proof of Concept أو ما يسمى بالبوك، وإن شاء الله في السنة المقبلة سوف نشرع في MVP Minimum Value Product. هذا الذي يسمح لنا بتجربة المشروع من عدة نواحي، وبإذن الله سوف بعد الانتهاء مباشرة من MVP سوف يتم تسويق المشروع وطرحه للمجتمع الجزائري. فكرة هذا المشروع أتت لحماية من جهة المواطن أو العائلة الجزائرية، ومن جهة أخرى رأينا أن هناك عدة زبائن لا يرضون أن يدخلون الانترنت مخافة المخاطر أو مخافة المحتوى الغير لائق، لأنهم لا يمكن أن يتحكموا في كل ما يشاهده أولادهم، خاصة عبر اللابتوبس والسمارت فونز. ولهذا كانت الفكرة كيف يمكن أن نحمي المجتمع الجزائري أو نحمي الطفل الجزائري من مخاطر الانترنت. بعد عمل عدة لقاءات هنا في وحدة البحث والتطوير، رأينا أن هذا المشروع سوف يكون أسهل إذا كان عبارة عن ديفايس، إن كان جهاز إلكتروني سهل الاستعمال. هناك ثلاث أزرار: زر للتصفح الآمن، تصفح العادي، أو تصفح how to say it like customized. يمكن أن الأب أو رب البيت أن يتحكم فيما يشاهده أولاده.
كيف أتت فكرة المشروع؟ أتت فكرة المشروع بعد عدة لقاءات هنا في وحدة البحث والتطوير. كل المشاريع تمر على مراحل. أول هذه المراحل هو البرين ستورمينج، نقوم بإلقاء عدة أفكار ثم ننتقي منها الأفكار التي نرى أنها أكثر طلبا أو تكون لديها قيمة مضافة أكثر للشركة، ثم نعمل إلى بلورتها ثم تنقيح الفكرة ونبدأ في العمل في المشروع. Parmi les applications que j'ai développées, le paiement mobile, elle est composée de deux parties, les paiements via carte et les tickets de recharge, et le paiement électronique via la plateforme Dahabia d'Algérie Post. Le projet est la phase de test. Inch'Allah, le lancement sera dans les prochains jours. الدفع الإلكتروني اللي الخاصية la disponibilité H24 7 sur 7, minimiser le déplacement en nos agences commerciales. حاليا راهي متخصصة باتصال الجزائر، راهي تعمل حاليا على المنصة البريد الجزائر، ونحاولوا في المستقبل نزيدوا المنصة البنوك لا سي بي. حوالي السنة يعني بداية السنة، والحمد لله راه في لي فاز فينا إن شاء الله تعالى. الاهتمام بشباب الباحثين والاستفادة من الخيرات المتاحة ودعمها وفتح الأبواب بمؤسسة اتصالات الجزائر أمامهم سياسة سترقي الجزائر إلى مستوى البلدان المتطورة تكنولوجيا، وستضمن ترويج التكنولوجيا والتحكم بها بدل أن تتحكم بنا. دونك تبقى اتصالات الجزائر وعبر هذه البوابة الصغيرة لوحدة البحث والتطوير في خدمة أولا الشركة ولتحسين خدمات الشركة، وتحسين ثاني سمعة الشركة وصورتها ثاني، ويبقى الأبواب ثاني مفتوحة للناس اللي فيهم هذا البذرة تاع الابتكار. مرحب بهم في اتصالات الجزائر وفي الوحدة إن شاء الله.